السلام عليكم المتتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن احوال وفي صحة جيده. مرحبا بكم معايا من جديد، فيديو جديد. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا غادي ندير معكم بودنجال بطريقة رائعه، حتى اللي ما كيعجبوش بودنجال غادي يولي ياكلو، غادي يولي يحماق عليه. طريقه زوينة بزاف، كيجي لذيذ ورائع، طريقه سهله. خليكم مع الفيديو باش تشوفوا الطريقة وتشوفوا المقادير. بسم الله على بركة الله. كناخذوا بودنجال كنغسلوه وكنقطعوه دويورات على هذا الشكل. من بعد كنقطعوه من الداخل بهذا الشكل، كنحيدوا له الداخل ديالو. بحال هكا. هانتوما كما راكم تشوفوا معايا، هادو غادي نديرهم في واحد الطنجره، ندير لهم شوية ديال الماء وشوية ديال الملحة ونخليهم يطيبوا، وكنستمر بهذه الطريقة حتى كنكملهم كاملين. هانتوما كما كتشوفوا انا ساليتهم، غادي نحط هادو باش يطيبوا، نقطعهم ونديرهم يطيبوا. غادي نعصر عليهم شوية ديال الحامض، صافي، وكندير شوية ديال الماء ونحطهم يطيبوا. بودنجال راه دغيا كيطيب. هنا كنقطع معدنوس، كنقطعو رقيق. عندي هنايا الثومه والبصله. البصله غادي نحكها على الحكاكه. الثومه حتى هي غادي نحكها على الحكاكه رقيقه. الصدر ديال الدجاج طحنتو كفته، شوية ديال التوابل الخاصة بالدجاج، شوية ديال الزعتر، شوية ديال السودانية، غير شوية على حسب اللي ما كيبغيش الحار، شوية ديال الكمون، شوية ديال الثومه بودره مخلطه مع التوابل ديالها كتجي هكا مطحونه، شوية ديال التحميره، ملعقة صغيرة ديال السكينجبير، هذوك المعالق صغار، شوية ديال الابزار، ملعقة صغيرة ديال الخرقوم والملحه. هادو هما التوابل اللي كنحتاجو. هذاك بودنجال راه طاب، ها هو راني صفيته من الماء. كنخلط هادشي كامل، كنضيف ليه شوية ديال زيت الزيتون، كنضيف عليه هذاك بودنجال، كنخلط كلشي. وكندير البيض، درت 4 البيضات. في الاخير ضفت 3 المعالق ديال الطحين. كنخلطو كلشي مزيان. كنجيبو الصينية ديال الفران كنفرشو فيها الورق المطبخ وكندهنوه بشوية ديال زيت الزيتون. كنستفو فيه هذوك اقراص بودنجال. من بعد ما استفتهم كاملين غادي نبدا نعمرهم. بهذه الطريقة غادي نستمر بهذه الطريقة حتى نساليهم. هانتوما كما كتشوفوا معايا انا عمرتهم كاملين. الفران راه سخون، دخلتهم الفران طابو، تحمروا مزيان، طابو مزيان، جاو زوينين، المذاق رائع. شنو غادي نقول لكم، غير جربوهم كيجيو ولا اروع. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، وما تنساوش اللايك والاشتراك في القناة باش دائما يوصل لكم الجديد ديالي. كنشكر كاع اللي انضموا للقناة ديالي، الناس الجداد اللي انضموا للقناة ديالي، وما ننساش حتى الناس القدام اللي كانوا عندي مشتركين قدام، واللي ما اشتركوش عندي كنتمنى تشتركوا ان شاء الله، واشتركوا بالجرس فضلا وليس امرا باش يوصل لكم الجديد. وشكرا على المتابعة، ما تنسوش اللايك. مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.